السلام عليكم. كنا قلنا على الديبول ار سي. الوغ لو ديبول ار سي واللي ما شافش لا فيديو اللي قبل كيشوف لا فيديو ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. دابا غنهضروا على لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال في الكا ديال لا شارج ديال الكوندونساتور. اذا حنا كنتكلموا على الديبول ار سي، ها هو لو dépôle RC. Dans le cas de la charge du condensateur, on a générateur, résistance et condensateur. On a déjà تكلمنا على هذه لا بارتي ici en fonction T اللي قلنا بانه في كتجي سو فورم هذا الشكل هذا. دونك هذه هذه نيشان هكا د ريجيم بيرمانون، يعني هي سي ماكس وفي نفس الوقت هي او. وقلنا بان لا طونجونت في تي ايكال 0. دونك التقاطع ديالها مع الريجيم بيرمانون نيشان هذه هي طو. الوغ ليكواسيون ديفيرونسيال اون جينيرال فيريفي باغ يو سي، او ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ لا شارج كيو دو تي، او بيان ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ يو ار. هذوك لي 4 تقريبا اللي درنا في لا فيديو اللي قبل ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. دابا غنهضروا على يعني ليكواسيون ديفيرونسيال، على لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك غناخذوا وحده فيهم ولا ميم شوز بالنسبه للاخرين. الوغ ناخذوا مثلا ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ يو سي. الوغ هنا يو سي نعاودوها ونديروا لا سوليسيون ديالها. يو سي بلس يو ار ايت ايكال ا. لان عندنا كوندكتور اوميك وعندنا الكوندونساتور وعندنا الجينيراتور. يعني لا طونسيون او بورون ديال الكوندونساتور اي لا طونسيون او بورون ديال ريزيستانس ديال الكوندكتور اوميك اللي ريزيستانس ديالو ار ايت ايكال لا طونسيون او بورون ديال الجينيراتور اللي هي ار. الوغ قلنا على حساب الوضوم يو ار كيما قلنا هي ار فوا اي avec I est égal à C d ديال UC sur dt. donc غتولي لنا UR هي R في I avec I هي C في d ديال UC sur dt. donc هادشي رونبلاسون في ليكواسيون الاولى غتولي هي UC بلس UR اللي هي R في C في d ديال UC sur dt est égal à E. وهذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ UC. دونك هاد ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ يو سي عندها يعني واحد لا سوليسيون. هاد لا سوليسيون لا فورم ديال لا سوليسيون كتكون سو فورم. اذا هنا يقدر انه يعطيك دي كونستانت كاكزامبل ديتيرميناسيون دو طو اي ا بور ان لا سوليسيون يو سي تكون كاكزامبل ا اميلي واحد ناقص ليكسبو موان بي سور طو. اذا ou bien UC est égal à l'expo moins T sur T plus B, ou bien UC est égal à alpha plus bêta l'expo moins M fois T. Hina les constantes هما alpha ou bêta ou M. Hina les constantes A et B et T. Hina les constantes A et T. Alors hina en général أننا l'équation différentielle هي هذه لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال سو فورم اكسبونسيال فيها دي كونستانت مع ليكسبونسيال. الوغ الا بغيت نجبد دي كونستانت ديتيرميناسيون ديال لي كونستانت ديال لا سوليسيون انني غنشد هاد لا سوليسيون باختصار وغادي نسير رومبلاسي هنا. قبل ما نرومبلاسيها خاصني نديريفيها، يعني نديفلوبيها ونديريفيها ونرومبلاسي كلشي في ليكواسيون ديفيرونسيال. اذا يو سي ايت ايكال ا فوا واحد اللي هي ا موان A l'expo moins T sur T. donc هذيك باش تسهل ديفلوبيتها. donc la dérivée ديال UC dérivée ديال A c'est une constante يعني 0. dérivée ديال هاد لو تيرم هذا هي ها موان A بلاصتها. alors l'exponentielle moins T sur T dérivée ديالو هو ناقص 1 sur T في l'expo moins T sur T. حيت نورمالمون كامل تعرفوا بان الديريفي ديال ليكسبون يو ماتيماتيك هو يو بريم في ليكسبون ديال يو. الوغ كاكزامبل ديريفي ديال 2 اكس بريم هو غيكون ديريفي ديال جوج اكس في ليكسبون ديال جوج اكس اللي هي 2 في ليكسبون ديال اكس. حنا عندنا في لا فيزيك او في لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال عندنا لانكوني ماشي هو اكس، اذا هو تي. نورمالمون ليكسبونسيال موان تي سور طو لا ديريفي ديال هادي شنو غيكون هو الديريفي ديال ليكسبو موان تي سور طو فيه هو الليت. اذا هنا ديريفي ديال ليكسبو
موان تي سور طو هو لا ديريفي ديال هادي فيه هو النيت. دونك ديريفي ديال هادي هو موان زان سور طو لان لا طو كونستون و الديريفي ديال تي هو واحد. الوغ دي ديال يو سي سور دي تي هو ا سور طو في ليكسبو موان تي سور طو. دونك هذا هو لا ديريفي اون جينيرال. بالنسبه مثلا عندك ديريفي ديال موا الفا فوا تي هنا كتكون عندنا الديريفي ديال هي موا الفا في ليكسبو موا الفا تي لان ديريفي ديال هادشي اللي وسط ليكسبونونسيال الوغ ديريفي ديال تي هو واحد يعني واحد موا الفا تبقى هي موا الفا. كذلك هنا درنا ديريفي ديال قلنا نعاودو هادي يلا. اذا هنا بالنسبه لينا ديريفي ديال يو سي دونك ديريفي ا سي زيرو ديريفي هنا ا ديريفي د ليكسبو ديال هذا هو ديريفي ديال موان تي سور طو ديريفي ديالها في ليكسبو موان تي سور طو. ديريفي ديال موان تي سور طو هو واحد دونك غتعطيك هي موان زان سور طو في ليكسبو موان تي سور طو. دونك ديريفي ديال يو سي بارابور تي هو ناقص سي بلس دونك هي ا على طو في ليكسبو موان تي سور طو. remplace هادشي كامل في ليكواسيون ديفيرونسيال اللي هي هادي. alors on remplace dans l'équation différentielle. alors UC لان انا نرومبلاسيو UC هي هادي هي UC هي هادي اللي عطاونا بالاحسن هادي اللي ديفلوبيتها. اذا هي ا ناقص ا في ليكسبو موان تي سور طو بلس اذا هنا بلس ار فوا سي ها ار فوا سي بلاصتها في الديريفي ديال بلس ار فوا سي في الديريفي ديال دي يو سي سور دي تي يعني الديريفي ديال يو سي يعني دي ديال يو سي سور دي تي اللي وجدتها اللي هي ا سور طو في ليكسبو موان تي سور طو وهادشي كامل ايتيغالا او. الوغ بالنسبه لهاد ليطابليمون هادي اللي فيهم تي يعني لي زانكوني نخليهم هنا ولي كونسونط ندوزهم للجهه الاخرى. الوغ هادي فيها هادي ندوزها للجهه الاخرى دونك كتبقى ليا موا ا سور موا ا في ليكسبو موان تي سور طو بلس ار فوا سي ا على طو في ليكسبو موان تي سور طو كلشي ايتيغالا موا ا لان ا كونسونط ندوزها للجهه الاخرى. اذا اول ايطاب نشد لا سوليسيون نديفلوبيها ونديريفيها نرومبلاسيها في ليكواسيون ديفيرونسيال اللي فيه نجمع لي زانكوني يعني اللي فيهم تي لي فاريابل نحطهم هنا ولي كونستون ندوزهم للجهه الاخرى. دونك تيبان لي هنا واحد التعميل اني نفاكتوريزي ب ا اكسبونونسيال. دونك الا فاكتوريزيت ب ا اكسبونونسيال غتشيط ليا هنا موان زان وغتشيط ليا هنا يعني موان زان وغتشيط هنا عملت ب ا اكس وغتشيط ليا ار سي على طو دونك غتكون ار سي على طو وهادشي كامل ايتيغالا هادشي كامل ايتيغالا او موا ا. الوغ هاد ليكواسيون هادي هاد ليغاليتي يعني هاد لو تيرم هذا كامل كيساوي هذا الا كان هذا زيرو وهذا زيرو. علاش؟ لان هذا فاريابل موان تي سور طو. اذا هنا فيه هاد لو تيرم هذا فيه تي دونك فاريابل يعني هادشي كامل فاريابل وهادو دي كونستانت يعني باش يكونوا صحاح كالكو سوا تي سوبيريور ا زيرو اوبليغاتوار تكون موان زان بلس ار فوا سي على طو ايتيغالا زيرو وخاص وتكون او موا ا ايتيغالا زيرو. الوغ من هنا غنجبدو طو من هنا ا. الوغ هنا بالنسبه لينا دوزنا ديال هاد الجهه ار سي على طو ايتيغالا 1 دونك طو هي ار في سي او موا ا ايتيغالا زيرو يعني ناقص ا ايتيغالا موا او دوزنا ديال هنا دونك ا هي او. دونك هذه هما لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال اللي هي هذه. وهنا فين عرفناها اللي ما شافش لا فيديو اللي قبل يشوفها اللي فيها ليكواسيون ديفيرونسيال هذه لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. وسوا تكون ليكواسيون ديفيرونسيال ديال يو سي لا سوليسيون ديالها هي يو سي وتجبد لي كونستانت تشد هذيك لا سوليسيون ديفلوبيها ديريفيها ترومبلاسيها في ليكواسيون ديفيرونسيال دير الفاكتوريزاسيون على حساب ولكن غالبا ا اكسبونسيال موان تي سور طو وغتخرج لك هكا لا بارتي تيغالا زيرو هادي زيرو دونك تعطيك لي كونستانت ا اي او عطانا ا ايتيغالا او اي طو ايتيغالا ار فوا سي. وحتى بالنسبه لا شرط لك شي كونستانت تمشي لي كونديسيون انيسيال. الوغ هنا يقدروا يطلبوا لينا حتى اي اون فونكسيون ديال تي. دونك اي اون فونكسيون تي كنعرف انا اي دو تي هي سي
في الديريفي ديال يو سي. الوغ سي في الديريفي ديال يو سي، دونك ها سي الديريفي ديال يو سي كتكون صايبتيه ملي كنتي كتقاد لا سوليسيون اللي كنتي كتديتيرميني لي كونستانت ديال لا سوليسيون. الوغ هنا دي ديال يو سي سو دي تي، دونك هي ا على ليكسبوف موان تي سور. الوغ اي دو تي هي سي، ا ديجا لقيناها هي ا، اوتو هي ار في سي في ليكسبو موان تي سور طو. هاد الطول اللي هنا عاودتها رومبلاسيتها بار فوا سي، وهاد الطول اللي في وسط ليكسبو ما كاينش شي اختزال ولا شي حاجه، دونك من الاحسن الطول اللي هنا واخا تبقى هادي سواء عاودتيها بار سي ما كاينش مشكل، ولكن هادي اللي ماشي اوبليغاتوار، ولكن من الاحسن اننا هاد الطول نعوضوها بار فوا سي باش كتكون واحد سامبليفيكاسيون مع هاد لي سي، وكتبقى اي دو تي est égal à E على R في ليكسبو موان تي سور طو. وهذا هو ليكسبرسيون ديال اي دو تي في الكا ديال لا شارج ديال كوندونساتور. كيما كتلاحظوا كيخرج بوزيتيف، اذا هنا كتكون هذه بوزيتيف. دونك هذه هي الكا ديال لا كوندونساتور، لا شارج ديال كوندونساتور. بغيت نكمل واحد هذا بالنسبه يعني قلنا اي دو تي خرجت لينا هي او سو ار في ليكسبو موان تي سور تي موان تي سور طو. دونك واخا انها اي اون فونكسيون تي، وهادشي درنا لي غراف كترجعوا لهم في لي فيديو اللي قبل. دونك هنا اوب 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 هاكا تيكون اي دو تي، وكيبدا من اي زيرو اللي هي بالضبط او على ار. هذا في الكا ديال لا شارج ديال كوندونساتور تتكون اي ديكروسونت، مع العلم ان يو سي كروسونت. دونك كنا درنا حتى ديال كي لقيناها كروسونت في لا فيديو اللي قبل. الوغ اي دو تي هي او على ار في ليكسبو موان تي سور طو. ومن جبنا اي زيرو، اي زيرو هي اي اون تي ايكال زعما عاودتي تي هنا بزيرو يولي ليكسبو زيرو، ليكسبو زيرو هو ار، دونك غتبقى اي زيرو هي او على ار. كانت هذه هي لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفرونسيال. دونك نبقاو يعني في لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفرونسيال راجعوهم، وكاينين يعني الا كانت ليكواسيون ديال كيو غيكون لا سوليسيون هي كيو. الوغ باقي لينا حوايج اخرين نديرهم ان شاء الله في الفيديو اللي جايين. شكرا ونلتقاو مره اخرى.